كنت اشوف جماعة، مثلا ابن يقول لابوه: بابا، انا كنت كلمة حلوة بابا. ابوي انعدم بال 72، انا كان عمري بذاك الوقت 5 سنوات، وشي مثل الخيال قدام عيني. وانعدم بتاريخ 7/4 مولد الحزب، 7 نيسان. نفس اليوم انعدم ب8 بشهر، استلمناه ثاني يوم المستشفى مال سجن بغداد باب معظم. عندي اختي الله يرحمها توفت بوزارة الصحة تداوم، فصلوها على اثر الكودن ابويا معدوم. فظلينا مراقبين لحد سنة 80 من صارت الحرب العراقية والايرانيه، شوي فكوا من عندنا يا اخي. عندي والدتي ما قصرت ويانا ابد، الجناحات شي غلطتنا لمتنا واحد واحد وعيشتنا وما خلتنا نحتاج لاي واحد. يجون جماعة من العشيرة يعني من القلب ابيض مثلا، يعني يعطونا مساعدة ما تقبل، راح تروح للحج، رادوا شهادة وفاه، يعني شهادة وفاه مكتوب به اعدام، فالشعتيات احنا ما نريد نكشف نفتح الجرح مرة ثانية. كنا نعمر بالبيت مثل هيك خيال قدام عيني، يقول لي هذا لاعبين لك بيت، حضر زوجك، بس من اخذوه قدامي ياخذوه، كنت ما اعرف ايش ابعوا عليهم. طلع القلم والساعة سلمهن، وجوي الامن اخذوه. والله ورا عيدين 3 اشوف ذولا مثل الجهال لابسين مثل بيجامه بالعرفات، بيجامه بازه يخيطوا له، مو؟ واحد يقول بابا، يصيح يابا، يجي ابويا، انا اضربه. فانا اظل ابوع عليهم، اقول اني